المندي بصنعاء اليمن له هيبة وسلطان، وريحته عالجمر تشفي كل جوعان، وطعمه يذوب بالحلق مثل عسل الجبال. هنيالكم أهلنا بمحافظة واسط، اجاكم مندي بقضاء الحي. هلا عبابة، اليوم من قلب قضاء الحي يمني صنعاء اليمن. عيني عليه ليش أخذت رأسا ما أدري. أريد أعصر إنه بصرة. الله، قبل تشرب مال فواتح. المندي مال صنعاء تاكلون تمن وحده كافي، يعني إذا تجون تاكلون بس تمن تحسون روحكم تاكلون لحم ودجاج ومندي كامل ومقبلاتهم. خلينا نحكي على الفاصوليا مالتهم، شلون تعرفها؟ عبالك فاصوليا مال البيت، تصير هيجي ثخينة ومايعة مو تقرط. نحن نسوي تشريب المندي، كتر على الخبز شوية عشان لحمة. بس راح أعصرها عليه. على فكرة هذا يعني يجيكم من ضمن المقبلات، هاي يسموها مقبلات العظامة. انتو شنو أكثر شي تحبوه بالدجاجة؟ أكثر شي أحبه بالدجاج الجناح. والله هذا التبسي طيب، كثير طيب هذا التبسي. لقمة مندي صنعاء الأصيلة. اللحم شوف شوف تمن، أطيب مندي وأكثر مندي أحبه للأمانة. والأحلى من هيك عندهم توصيل لكل مناطق الحي. تعبت من الأكل وقررت آخذ وياي سفري للبيت، والسفر اللي عندهم نص دجاجة ودجاجة بلحم. آخذ كل المرة. والمطعم بيه طابقين، صالة للشباب وصالة للعوائل. مندي صنعاء اليمن، قضاء الحي، بكورنيش الغراف. منتظرينكم أي وقت تجون.